خوتي العزازين، انا هو اللي عندي مشكل مع الزوجة ديالي على الخيانة الزوجية مع 7 اشخاص. جارتها متلبسه بالصور والادلة والسيديات وجميع الاشياء. عندي ادلة كافيه عندي في السيديات ولا الادله. مدينة ازايد، هاد السيدة هذه راه حرقت، بحال اللي كيقولوا باللغة العربيه، حرجت وحرقت النساء ديال مدينة ازايده كاملين. خرجوا كيقولوا الله ياخذ فيها الحق. اخوتي، ما تعملوش راسكم، تقرروش نتوما راسكم بين الزبالة والجامع. هذيك زبالة كنجيو نسيبو فيها الزبل ديالنا، هي الزوجة ديالي. سبعة د الناس وفيها جوج د الخوت، اللهم هذا منكر. الله شحال قال: حرمت الظلم على نفسي وجعلكم محرما فلا تظالموا. كيف يعقل هذا الشيء هذا اخوتي؟ هذا المنكر، هذا المنكر هذا. اسيدي، هاد السيدة هادي واكله شاربه، ما خصها شي خير، برزقها، بال appartement ديالها، بالطوموبيل ديالها، متسوبيتشي ديالها مشريه ب7 المليون، بالكراج ديالي. نهار نهار نقوي كندبر 2000 درهم، 1500 درهم، 1000 درهم. اللهم لك الحمد السر ولله الحمد. انا معلم ديال النيبيرات واللابادورات والسخاخن. كتعرفني مدينة طنجه كاملة كتعرفني، معلم ونعم الرجوله. كيعرفوني الناس اللي كنسالي، الحاج عبد السلام معروف في مدينة طنجه. يعني هاد المراة هادي، اقسم بالله ما خصها شي خير معايا. والديها عرفوا، واكله شربه، مضخمه باللباس ديالها، جميع الاشياء ديالها، مربينا جوج الواده على طاعة الله ورسوله، وعندي معها اربعة العواو. جبرتها كتخوني مع سبعة د الناس، اللهم هذا منكر. هادي يا سيدي كنت مدابز معاها، ما طلعتش عندها سيمانه، عيطت لي قالت لي: عبد السلام، ملي من الدار كيجروا علينا من الدار، كيخرجنا من الدار. قلت له: علاش كيجريك من الدار؟ علاش، شنو عملتي؟ قالت لي: من الدار كيخرجنا. عيطت من الدار انا، قلت واخا ديالي، اش كتجري؟ كنعطيك الشهر ديالك 2000، 2200 درهم. شنو هي السبب؟ قال لي: اخا خرجي من الدار ديالي، من بعد تعرف الحقيقه. قلت له: واخا. قلت له: دابا انت فين؟ قالت لي: انا وماما. كتعيط لي التليفون ديال ماها، انا وماما كنفتشوا على الكرا. قلت لها صافي. كان يوم الاربعاء اخوتي، طلعت انا نهار الاربعاء، تسخرت السخره للوادي، طلعت في الطوموبيل ديالي، نزلتها في الباب، دخلت السخره ديالي. نهار الخميس كذلك ومثال، مشيت تسخرت انا لوليداتي في السوق. وهذا صباح يوم الجمعة اخوتي، اقسم بالله الذي لا اله الا هو الحي القيوم، لا تاخذه سنة ولا نوم، الا كنهضر معكم من القلب ديالي اخوتي. التليفون كيصوني، التليفون ديالها. بقيت كنسمع التليفون، ما كيجي هاد الصداع هذا. التليفون قال لي هرساتو، تعصبت مع مول الدار وهرساتو. بقيت جبرت وسط الماريو كيصوني. هزيت التليفون، كنشوف التليفون ديالها قطع. واحد شوية انا باقي كنشوف التليفون هكذا، ويصوني عليا الحميم ديالها، العشيق ديالها، العشيق ديالها، ماشي هذا اللي مصور معاها كي شي، هذا واحد اخر بالكاميرا، كيقول لها: فلانه، انا خصني نجي نعس معاك، حد من العيون باقيين ناعسين. هذا انا لا حياء في الدين. شوف الحالة ديالي، يعني مزبط، الراجل مزبط، يعني الروح ديالي هذاك. وانا ظهرت الصورة ديالو هي ناعس. شبرت اخوتي، لبست عليا اللباس ديالي وهو تبدا في الزنقه. ما جاشي حتى 10 الصباح، من الفجر الى 10 الصباح. مشيت من باب الحمر، واحد القهوة تما، عطاوني الويفي، فتحت التليفون. اللهم هذا منكر، اللهم هذا منكر. صيفط داكشي للاهل ديالها وخوتها وباباها والعائلة ديالها، كلهم عطاوني الحق. من بعد تقلبوا عليا. الله يجعل بركة في السلطة مدينة ازايله، عطاتني حقي. الله يجعل بركة الوكيل الملك المحترم مدينة ازايله. الله يجعل بركة في المحكمة الموقره، عطاتني الحق ديالي، حكمت عليها. ولكن وكيل الملك مدينة ازايله، استاذ، بعد احتراماتي، الله يطول لي في عمرك والله يخليك بركه، والله يشافيك والله يعلي لك العلامات ديالك، الدرجات العليا مع الصالحين والشهداء والصديقين، المقام الجنة ان شاء الله، ماشي في الدنيا. الاستاذ ديالي، كيف يعقل العاشق ديالها جا وسلم راسو وطلقته؟ كيف يعقل يا استاذ ديالي؟ شنو هادشي هذا؟ والسيد متلبس بالصور كيبوس والاوديوس. كيفاش؟ قال لك اسيدي هاد الصور هادو ملي هي قدامين، انا جيت خطبتها هادي 12 عام. استاذ، راه هادي 16 عام وانا مجوج بها. انا عندي عصام بني عنده 16 عام في العمر ديالو. كيفاش هاد السيدة مجوجه وجا الخطيب كيخطبها من الدار ديالها؟ ها خطبه، نقول لك مثال، في ارض الرحموني، مقابره ليهب، اياه في الصور ديالها تما خطبوا بعضياتهم، تما خطبوا بعضياتهم. هي هادي اتفق معاه حق الدار ديالو ما خطبهاش، وهي باقا مش مجوجه. استاذ، كيفاش هادي مرا مطلقه؟ هادي خصها تكون مطلقه باش يجي يخطبها. ها هادي استاذ، هادي كارثه، هادي كارثة هادي استاذ. راه المغرب كامل كيهضر على هادشي هذا. ان الله حرم الظلم على النفس وجعل محرما فلا تظلموا. وكيقول هو، كيقول البارح في القهوه، كيقول: انا مشيت عند فلان بن فلان، واحد السيد خدام في شركة امانديس، سمسار في المحكمه. قال السيد هذا، قال لك اسيدي شرا المحكمه، شرا، ما الله اعلم. بعلامة الحق. انا ما كنهضروش، انا كنعاود اللي سمعناه كنقولوه. 5000 درهم عطاه الاهل ديالو، عطاوها لديك السيد هذاك، ودخل السيد وخرج. هو بالادلة كافيه. ساعة الوكيل، الله يجازيك بخير، انا مزوجين في الله وفيك، اعطيني الحق ديالي. هاد السيد هذا خصني نعرف، هاد السيد هذا واش هذا هو التحرش استاذ؟ فاش شنو نلعب التحرش؟ شنو ماشي قلت الله عملتي لي المواجهة مع السيدة ياك؟ قالت لي يا سيدي، هاد السيد هذا حقا انا كيعرفوا هذه 12 عام، و12 عام وانت كتخوني. اذا 12 عام وانت كتخوني، اذا هذوك ولادي ماشي ولادو. هادو اربعة، هذوك ولادي راه ماشي ولادي، راه 12 عام هادي. زول عصام، زول عصام، محمد ياسين وخدوج ومروه. اذا هادو ماشي ولادي، هادو ولاد شي واحد اخر. دابا كنطالب جلاله الوكيل الملك المحترم يعطيني خبره باش نزوج هذوك، واش ولادي ولا ماشي ولادي. والام ديالهم كتقول انا سمحت ولادي. انا ماشي سمحت فيهم، راه كتسعى لي بولادي، كتسعى لي بولادي، كتمشي لعند الحجاج الوداديه وكتسعى لي بولادي. انا مقد بهم اسيدي، انا مقد بولادي. انا ماشي ما عنديش ما ناكل ونشرب، انا معروف طنجه شكون هو. انا بابا خلاني جوج القهاوي، الحمد لله خدمت في صغري وكبري، باقي لي رزقي، باقي لي الماء في البنكه محبع، وباقي لي الارزاق ديالي، باقي لي الاراضي ديالي، وباقي لي المشاريع من الناس خوتي وهذا وهذا، فهمتي؟ وانا ما كنت ما كنصلحش. انا عملت واحد الدعم في سبيل الله لوجه الله، ما خصنيش نجبدو، ولكن انا ماشي نجبدو مع الصحافه، مع الصحافه. انا ملي جاو الاخوان ديالنا من مدينة قصر الكبير في ذاك الحج، في ذاك المشكل ديالو سكن، انا وثلاثة خوتي عملنا واحد الدعم في سبيل الله وصدقنا ما يسر من البطاطا والكرتاس في سبيل الله. جيت من محطة الكار ال train وخرجوا ديك الناس كاملين ونزلنا داك الشيء هذاك في سبيل الله، في سبيل الله. هادشي انا ما كنسعاش، انا عندي رزقي، عندي appartement ديالي شاريها، عاد شريتها هاد السيمانه، عاد شريتها 41 مليون. عندي الطوموبيل ديالي كتعمل 9 7 المليون. عندي المحل ديالي التجاري، عندي المحل ديالي التجاري، اللهم لك الحمد، ما واقفش انا على شي واحد اللي يعاونني او شي حاجه. انا كننادي الاخوان ديالنا ولا هذا الدعاء واقصى عقوبه في المجرمة هذه. كنطالب من المحكمة الموقره ديال مدينة طنجه، استئناف في النيابة العامه، تاخذ لي حقي. اقسم بالله الذي لا اله الا الله لا عندي الاحساس بهاد الناس ديال مدينة طنجه، النيابة العامة الاستئناف، ما سجلت تدخل لي حقي. لا سيدي، انا كنت كنطالب معاها نزيد نعس معاها، كتقول لي انا هلكتيني، وهي مهلوكه من جهة اخرى. انا كنقول لها زعما، انا كنقول لها انا باقي خصني نعيش معاك، كتقول لي لا انا مهلوك، هلكتيني، وهي مرا مهلوك مع راسها من جهة اخرى. خايله خوتي، واحد الهضرة ماشي تقولها لكم، ما خصنيش تقولها، زعما لا حول ولا قوة الا بالله. فهمت؟ واحد النهار طلبت معايا نعس مع من البلاصة اللي حرم الله سبحانه وتعالى. وفين طلبتها مني؟ في افران. انا ولادي خرجوا كيتساراو وكذا. قلت لها كيفاش؟ قالت لي النهار كنت كنلعب بيدي وزهقت ومشى. اللهم هذا منكر. قلت لها شنو هذه المصيبة الكحله؟ اذا ما بقاتش حتى البقرة ديالنا ما بقاتش صحيحه.